الفل شباب أولى ثانوي. في الفيديو ده هنكمل حل على نيوتن سكند لو، وبالتحديد أكتر على شيت 5. والشيت 5 ده أصعب من شيت 4. بس قبل ما نحل خلينا أفكرك بحاجة: أي درس عايز تعرفه بالتفصيل هتلاقيه في لينك الويب سايت اللي موجود في الديسكريبشن تحت الفيديو ده، وكمان هتلاقي رقم الأسيستنت للتواصل بخصوص استفسار عن أي حاجة أنت عايز تعرفها. تعالى بقى نشوف السؤال ده بيقول لي إيه. A car of a mass 500 kilograms. يبقى كده مبدئيا هو مديني الماس بتاعة الكار ب 500. started the motion from rest. ماشي، عرفنا ان ال VI بزيرو. along horizontal road by the effect of engine force. الانجن فورس دي بقى اسمها ايه؟ الاكتنج فورس، القوة المؤثرة. بقد ايه؟ ب 300 نيوتن، فاقدر اقول ان الاف ايه ب 300 نيوتن. بعد كده بيقول لي if the fractional force is 50، يبقى الاف اف ب 50. find the moving force for the car. يبقى احنا عايزين ال moving force اللي هي ال FM. ومين تاني؟ وال acceleration of the car motion وال acceleration. طيب واحدة واحدة بقى. مش أنا معايا ال friction وال acting، يبقى أقدر أجيب مين؟ ال moving. فببساطة ال moving force اللي هي ال FM هتبقى 300 minus 50، فهتبقى ب 250 نيوتن. كده أنا جبت أول حاجة اللي هي ال moving force. طب بعد ما جبت الموفينج فورس وانا معايا الماس اقدر اجيب مين؟ الاكسلريشن. يبقى الاكسلريشن هتبقى equal 250 اللي هي الفورس على الماس اللي هو 500، فهتبقى 0.5 متر per second square. فانا كمان جبت الاكسلريشن، وكده عرفت الانسر هتبقى نمبر A. السؤال ده بيقول لي ايه؟ ان السؤال ده واضح ان هو ريشيو، فهنحله بطريقتين. بيقول لي object A when acted upon by force F. فخلينا نقول إن Object A ده F1 بتاعته ب1. إحنا بنفرض أرقام مفيهاش مشكلة. بعد كده قال لي accelerate at rate 4 meter per second square والacceleration equal كام؟ 4. طيب مبدئيا كده مش أنا معايا الفورس والacceleration، يبقى أقدر أجيب مين؟ الماس. فأنا أقدر أقول إن ال M1 هتبقى F over A، هتبقى 1 divided 4. ماشي. بعد كده قال لي this same force، يعني نفس الفورس، فنقدر نقول إن ال F2 هي كمان ب1. accelerate object B at a rate كام؟ 8 meter per second square والacceleration هنا ب8، فبالتالي أقدر أجيب مين؟ ال M2 هتبقى 1 divided 8. طيب هو عايز إيه؟ بيقول لي compare to the mass of object A بالنسبة للmass of object B. يعني نقدر نقول M1 divided M2 equal 1 over 4 divided 1 over 8، فالريشيو اللي ما بينهم هتطلع ب 2. فأنا كده عرفت الأنسر هتبقى twice as great. طب والله يا مستر دي طريقة، ماشي، في طريقة أسهل من كده وفي أسرع كمان من كده. اللي هي إيه؟ مش إحنا عارفين إن الفورس فيهم هما الاتنين واحدة، فالإف دي ثابتة. طب لما الإف تبقى ثابتة علاقة الماس بالأكسلريشن إيه؟ inverse. يبقى أقدر أقول إن M1 divided M2 equals A2 divided A1. تعالى نعوض ال A2 بكام؟ ب 8 وال A1 ب 4، فهتبقى 8 divided 4 هتطلع برضه ب 2، ودي نفس الأنسر ونفس الريشيو. فبراحتك، عايز تفرض أرقام تمام، عايز تثبت حاجة وتجيب ريليشن بين حاجتين تمام برضه. السؤال ده برضه ريشيو، إن واضح حاجة أكبر من حاجة وحاجة أصغر من حاجة. بيقول لي rank the following scenarios from smallest acceleration to greatest acceleration. يعني عايزين نرتب من الأكسلريشن الصغيرة لحد الأكسلريشن الكبيرة. ماشي. تعالى بقى نشوف أول واحدة دي معناها إيه. النت فورس F. طيب أول واحدة يبقى نقدر نقول ال F ب1 apply it to the mass M، ونقدر نقول الماس كمان ب1، فبناء عليه الأكسلريشن هتبقى بكام؟ ب1 برضه. طيب تاني واحدة بيقول لي هنا إيه؟ النت فورس ب2 والماس بM، يبقى ال F هنا ب2 والماس ب1، يبقى الأكسلريشن هتبقى بكام؟ ب2. طيب تالت واحدة قال لي النت فورس بF والماس ب2M، يبقى الاف دي ب1 والماس ب2، يبقى الاكسلريشن هتبقى بكام؟ بهاف. طيب رابع واحدة قال لي الاف بقى بكام؟ بيقول لي هنا النت فورس ب2 والماس ب2M، يبقى الاف ب2 والام برضه ب2، يبقى الاكسلريشن هتطلع بكام؟ ب1. يبقى لما نرتبهم من الأقل للأكبر، أقل واحدة اللي هي مين؟ 3. فأنا كده عارف إن 3 أصغر من مين ومين؟ هنلاقي إن نمبر 1 و 4 قد بعض، يبقى 1 equal 4، وكلهم أصغر من نمبر كام؟ نمبر 2. يبقى ده الترتيب الصح للأكسلريشن. طب الترتيب ده فين هنا؟ هنلاقي إن الأنسر نمبر A.
بس هو مبدل الساين، يعني دي more بدل less. يعني ايه الكلام ده؟ تعالى نعكس كل ده. التو هتيجي هنا ومعاها more than 1 equal 4 ومعاها more than 3. فأيا كان الترتيب، يعني أنا بعملتها عشان في ناس برضو لحد دلوقتي بتتلخبط وهي في ثانوي، بتتلخبط من more و less. السؤال ده بيقول لي ايه؟ if a mass of a body decreased to half، يعني أنا لو معايا M بقت half. ماشي. an acting force reduced to quarter، يعني كمان ال F قلت للربع تبقى 1 over 4. يبقى كده يطلب مني ايه؟ الاكسلريشن. يبقى ايه اللي باقي في الموضوع ده؟ الاكسلريشن. طب لو أنا عايز الاكسلريشن هتبقى F over M، يعني 1 over 4 divided half، فالاكسلريشن هتطلع بهاف. فأنا كده عرفت الأنسر إنها تبقى number C decrease to its half. السؤال ده شبه السؤال اللي قبله، بيقول لي if a force acting on a body is doubled، يعني أنا دلوقتي عارف إن ال F doubled بقت 2 مثلا، while the mass decreased to its half، والماس قل النص. طيب لو إحنا بقى اللي ناقص مين؟ الأكسلريشن، هتبقى F over M، يعني هتبقى 2 divided half، اللي في الآخر هتبقى ب 4. فأنا كده عرفت الأنسر هتبقى number C increases 4 times. ده بالنسبة للأكسلريشن. السؤال ده طالب إيه؟ ratio. تمام. between the acceleration of body of a mass 2 kilograms وبادي تاني 4 kilograms. يعني أنا عايز الأكسلريشن بتاعت أوبجكت الأولاني الإم بتاعته ب 2 والإم 2 ب 4. ماشي. قال لي when they move under the effect of the same force. مهمة جدا الكلمة دي. طالما same force يبقى الفورس هنا إيه؟ constant. طيب طالما الفورس constant يبقى علاقة ال M وال A inverse. فأنا أقدر أقول إن A1 divided A2 هتساوي M2 divided M1، فهتبقى 4 divided 2، فالأنسر هتطلع number 2، أو الريشيو اللي ما بينهم هتبقى الدبل. فأنا عرفت الأنسر number A. السؤال ده برضو ريشيو، بس ركز معايا إنه هياخد وقت شوية. بيقول لي أول حاجة to static object. طالما to static يبقى نقسم البيج نصين بالشكل ده، وأنا عارف إن ال VI في الاتنين بزيرو، يبقى هنا ال VI بزيرو وهنا ال VI بزيرو. تمام. قال لي الماسس ب 218، يبقى أنا كده معايا ال M1 ب 2 ومعايا ال M هنا ب 18 ال M2. ماشي. قال لي by affected by 2 equal إيه؟ forces. مهمة جدا، طالما قال لي equal forces فأنا أقدر أقول إن ال F هنا ب 1 ونفس الكلام ال F هنا ب 1. طب خلينا بقى واحدة واحدة. مش أنا معايا الفورس والماس؟ طالما معايا الفورس والماس أقدر أجيب مين؟ الأكسلريشن. طب ما تيجي نجيب. يبقى الأكسلريشن الأولى هتبقى half، والأكسلريشن التانية هتبقى 1 over 18. حلو. بعد كده قال لي they moved in a straight line and cover same displacement. كون إن هما ماشيين same displacement ده معناه إيه؟ معناه الديستانس هنا لو ب1 الديستانس هنا ب1 برضه. تمام. هو عادي يا مستر نفرض ارقام وسط الارقام؟ بس ده في حالة واحدة بس، لو السؤال ريشيو، عشان بس ايه ما تنساش. هو بقى عايز الريشيو بتوين زير ايه؟ فاينل فيلوسيتي. يبقى احنا محتاجين نحسب الفي اف هنا والفي اف هنا. حلو. ايه الايكويشنز اوف موشن، او اي ايكويشن من الايكويشنز اوف موشن هقدر استخدمها؟ وايه الداتا اللي عندي من هنا؟ والله انا معايا الفي اي ومعايا الاكسلريشن ومعايا الديستانس وعايزين الفي اف. طب طالما معايا الفي اف وعايز الديستانس بنستخدم مين؟ الثيرد اللي هي دي. فانا هستخدمها مرتين، مرة هنا ومرة هنا، وهجيب في اف هنا وفي اف هنا. تعالى نكتبها. نعوض بقى بالداتا 2 تايمز الاكسلريشن اللي هي بهاف تايمز الديستانس اللي هي ب1 والفي اف بار 2 اللي احنا عايزينها والفي اي بزيرو. فمن هنا ببساطة نقدر نجيب الفاليو بتاعت الفي اف. هنعمل الكلام ده تايمز بعض وبعد كده نعمل له سكوير روت، فالفي اف هتطلع ب1. دي الفي اف الأولى. تعال نروح الناحية التانية نجيب الفي اف التانية، تبقى 2 times 1 over 18 times 1 equal VF بار 2 minus 0 بار 2. يبقى من هنا ال VF التانية هتبقى ب 1 over 3. يبقى احنا بقى لو عايزين الريشيو بين VF1 و VF2 هنعملهم divided بعض ببساطة. يبقى VF1 divided VF2 هتبقى 1 divided 1 over 3، اللي هتطلع في الآخر ب 3. فنقدر نقول إن الأنسر هتبقى number B اللي هي 3 divided 1. السؤال ده بيقول لي a vehicle of a mass 500 kilograms. يبقى أول حاجة معايا ال M ب 500. ماشي. and another of a mass 1500 kilograms. يبقى دي بقت M1 وال M2 ب 1500. تمام. والأصح بقى هنا طالما two bodies نقسم البيج نصين. قال لي they are moving at the same acceleration. مهمة جدا دي. طالما هما الاتنين نفس الاكسلريشن
فاقدر اقول ان ال A1 ب1 وال A2 ب1 برضه. The force acting on the heavier vehicle will be قد ايه بالنسبة لل less mass vehicle؟ يعني عايزين الفورس بتاعة ال heavier vehicle اللي هي الأتقل اللي هي 1500 بالنسبة لل M1. يبقى أنا محتاج أجيب ال F1 وال F2. ببساطة ال F هنا تبقى 500 وال F هنا تبقى 1500. يبقى احنا لو عايزين F2 divided F1 فهتبقى 1500 divided 500 فهتطلع ب3. فأنا كده عرفت الريشيو هتبقى 3 والأنسر هتبقى 3 times number دي. أو ممكن نعملها بالطريقة التانية، طالما الأكسلريشن ثابتة يبقى ال F وال M دايركت، يبقى F2 divided F1 هي M2 divided M1 اللي هتطلع 1500 على 500 فالأنسر برضه هتبقى ب3. فدي معانا ودي معانا. ركز بقى معايا من النوعية دي من الأسئلة لأن ده عبارة عن سيستم يعني فيه أكتر من ماس وأكتر من فورس. بيقول لي هنا إيه؟ Two objects on frictionless surface are connected with a rope. ماشي، ادي two bodies اهم مشدودين على frictionless surface ده ملوش friction، والحبل ده اللي بينهم of negligible mass يعني الحبل ده الماس بتاعته ملهاش لازمة. تمام. بعد كده قال لي an external force F act on them as in figure. يعني الاتنين دول التو بوديز دول مشدودين بفورس اسمها F. خلينا نسمي ال F دي F total والفاليو بتاعتها 1 نيوتن. طب هي ليه اف توتال؟ لانها شادة التو بادز في الدايركشن ده. طيب ليه ب 1 نيوتن؟ انا فرضت ان الاف هنا ب 1 عشان بس تسهل علينا الدنيا. ماشي. بعد كده بيقول لي then the tension force in the rope. طب فين بقى التنشن فورس ده؟ بصوا يا شباب، التنشن فورس ده زيه زي الفريكشن، بمعنى السيستم كله بيتحرك في الاتجاه ده بفورس اللي هي افترضنا انها 1 نيوتن. مين اللي بيبطئوا او بيحركوا عكس الاتجاه؟ هل ال 6 كيلو جرامز؟ لا، لانها اوريدي ماشيه معاه. اللي بيبطئوا الفورس اللي ماشيه لورا دي اللي هنعتبرها 3 كيلو جرامز. فاحنا عايزين الفورس اللي على 3 كيلو جرامز بالتحديد. طيب خلينا نسمي الاف دي اسمها اف 1 ودي اف 2 والفورس اللي بتحركهم هما الاتنين اسمها اف تي. طيب بص بقى يا سيدي، احنا هنجيب الفورس والماس والاكسلريشن للسيستم كله وبعد كده نقسمه على الاتنين دول. ازاي؟ مش احنا قلنا الفورس التوتال ب1؟ تمام. طب تعالى نقول الماس التوتال بكام؟ ده ب6 وده ب3 يبقى ب9 كيلو جرامز. طب تعالى نجيب الاكسلريشن التوتال بكام؟ مش انا معايا الاف والام؟ يبقى الاكسلريشن اف اوفر ام هتبقى 1 اوفر 9. يبقى دي هتبقى 1 اوفر 9 متر بير سكند سكوير. تمام. يبقى انا معايا الفورس والماس والاكسلريشن التوتال. ماشي. تعالى بقى نجيب F1 و F2. لو احنا عايزين الفورس اللي بتأثر على object ده بس، مش الفورس equal ma. تمام. الماس بتاعته بكام؟ ب6. يبقى 6 times الاكسلريشن. مش هما الاتنين مربوطين بحبل؟ يعني اللي بيتحركوا بنفس الاكسلريشن هما في نفس السرعة، زي عربيات القطر كده. ممكن الماس بتاع كل عربية تختلف لكن في الآخر كله ماشي بنفس السرعة في نفس الاتجاه. فالاكسلريشن بكام؟ ب 1 over 9. يبقى 6 times 1 over 9 اللي هتبقى بكام؟ ب 2 divided 3 نيوتن. طب تعالى نجيب ال F2. ال F2 اللي هي على مين؟ على 3 كيلو جرامز. يبقى الماس ب 3 times الاكسلريشن برضو اللي هي 1 over 9 فهتبقى 1 over 3 نيوتن. يبقى احنا كده قدرنا نقسم الفورس التوتال اللي هي 1 تلتين للماس دي وتلت للماس دي. يبقى احنا قلنا ان ال F1 ب 2 over 3 وال F2 ب 1 over 3. وده منطقي لان طالما هما الاتنين ليهم نفس الاكسلريشن الفورس والماس دايركت، فاللي عنده ماس اقل عنده فورس اقل محتاجها، واللي عنده ماس اكبر عنده فورس اكبر محتاجها. طيب هو احنا اتفقنا ان هو عايز مين؟ التنشن فورس اللي على الماس الصغيرة لان ده اللي عكس الاتجاه. علشان كده الانسر هتبقى 1 over 3 اللي هي بمعنى ادق هتبقى f over 3 لان انا اوريدي فرضت ال f ب 1. هناخد بالنا في الاسئله دي ان انت تجيب الفورس التوتال والماس التوتال والاكسلريشن التوتال وتبتدي توزع الفورس على كل ماس بالرول العادي بتاعنا ده. لو انت بقى فهمت السؤال اللي فات هتعرف تحل ده برضه عندي ايه سيستم. بغض النظر بقى عن الكلام، خلينا نجيب الفورس التوتال بكام والماس التوتال بكام والاكسلريشن التوتال بكام.
طب الفورس التوتال هنا بيزق ب5 وهنا بيزق ب3، يبقى في الآخر هيتحرك في الدايركشن ده بفورس قد إيه؟ ب2 نيوتن. يبقى أنا كده عرفت الفورس التوتال ب2. طب الماس التوتال بكام؟ 1 و3 ب4. تمام، يبقى الأكسلريشن التوتال 2 divided 4 اللي هي بهاف. فأنا كده جبت الماس والأكسلريشن والفورس التوتال. تعالى بقى نشوف نصيب كل واحدة من الفورس قد إيه. طب نصيب ال1 كيلو جرام دي، يبقى نقدر نقول الاف اللي على الاوبجكت 1 كيلو جرامز بكام؟ ام ايه. الماس بتاعتها ب1 والاكسلريشن بهاف، هتبقى الفورس اللي عندها بهاف نيوتن. طب تعالى نجيب الفورس التانية اللي على مين؟ 3 كيلو جرامز، الماس ب3 والاكسلريشن لسه بهاف، فهتبقى الفورس ب 1.5 نيوتن. تمام، يبقى أنا كمان قسمت الفورس اللي ما بينهم، ده هياخد 1.5 نيوتن وده هياخد هاف نيوتن، يبقى مجموعهم هما الاتنين بكام؟ ب 2 نيوتنز. يبقى أنا متأكد إن أنا ماشي صح. وهو بقى بيقول لي إيه بعد كل ده؟ in opposite figure the net force on the bigger mass. الفورس اللي على البيجر ماس اللي هو ب 3 كيلو جرامز دي طلعت قد إيه؟ 1.5. طيب بيقول لي will be more ولا less than 2؟ احنا عارفين 1.5 دي less than 2، فالأنسر هتبقى number C. السؤال ده بيقول لي ايه؟ A roller coaster is designed to deliver 3G acceleration. طب يعني ايه 3G acceleration؟ يبقى الاكسلريشن ب 3 times الجي العادية اللي هي الجرافيتي اللي هي ب 10، تبقى ب 30 متر per second square. يبقى الرولر كوستر ده بيقدر يتحمل لحد 30 متر per second square من الاكسلريشن at the bottom of the dip، يعني في تحت خالص في المنحنى بتاعه. بعد كده قال لي the mass of the cart 500 كيلو جرام والرايدر 100 كيلو جرام. يبقى أنا لو عندي عربية الماس بتاعتها هتبقى بكام؟ 600 كيلو جرام. تمام، بيقول لي the track at the point is designed to withstand 15,000 of a force without bucking. يعني الفورس اللي هيتحملها الكوستر ده أو الملاهي دي يعني لحد 15,000 نيوتن. بيقول لي will the car make it through the dip ولا لا؟ يعني هل بقى العربية اللي احنا فيها دي بنتكلم عليها اللي الماس بتاعتها بالفاليو دي والاكسلريشن بتاعتها بالفاليو دي هيستحملها الرولر كوستر ولا يحصل حاجة؟ تعالى نحسب الفورس equal ام ايه، تبقى 30 times 600 هتبقى ب 18,000 نيوتن. يبقى الفورس اللي هينتجها الرولر كوستر على الماس، يبقى الفورس اللي هينتجها الرايدر ب18,000 وهي تستحمل لحد ايه؟ 15,000. يبقى أي اختيار من دول هينفع. هل هتستحمل؟ أكيد لأ، فالأنسر هتبقى نمبر A. No, this ride will likely end in a disaster. هاي الموضوع هينتهي بكارثة. السؤال ده بيقول لي ايه؟ two bodies of a mass 3 و 5. ماشي، يبقى هنقسم البيج نصين. انا كده عرفت ان الام هنا ب 3 والام هناك ب 5 at rest. حلو، وعرفت ان الفي اي هنا بزيرو ونفس الكلام الفي اي هنا بزيرو. calculate the ratio between the required time. يبقى احنا محتاجين نحسب التايم هنا بكام والتايم هنا بكام، بعد كده نعملهم divided بعض. for both masses to reach the same velocity. طيب يبقى كون ان هم يوصلوا للسيم velocity فالفي اف هنا هنقول انها ب1 وهنا نفس الكلام نقول انها ب1. قال لي if both masses are acted upon by same force. مهمة جدا الكلمة دي. يبقى طالما same force يبقى اقدر اقول ان الاف هنا ب1 والاف هنا ب1. طب واحدة واحدة كده، بغض النظر عن اي حاجة، مش انا معايا الاف والام هنا والاف والام هنا، يبقى اقدر اجيب الاكسلريشن في كل واحدة. يبقى الاكسلريشن هنا تبقى 1 divided 3 والاكسلريشن هنا تبقى 1 divided 5. كده اقدر اجيب مين بقى؟ التايم. ازاي؟ تعال نبص في الفايف فاكتورز بتوع الايكويشنز اوف موشن. انا معانا الفي اي ومعايا الفي اف ومعايا الاكسلريشن وعايز التايم. طالما عايز التايم ومعايا الفي اف لازم نستخدم مين؟ الفيرست ايكويشن اللي هي دي، فهنستخدمها مرتين. تعال نشوف المرة الأولى الفي اف هنا ب1 والفي اي ب0 بلس الاكسلريشن 1 over 3 تي. يبقى من هنا التايم هيبقى ايكوال مين؟ الزيرو ملهاش لازمة، فهتبقى 1 divided 1 over 3. يبقى التايم الأولاني هيطلع ب3. ماشي، طب نفس الكلام الناحية التانية ال VF هنا ب1 وال VI ب0 ودي 1 over 5 T. يبقى نفس القصة، الزيرو ملوش لازمة، يبقى أنا لو عايز التايم من هنا هتبقى 1 divided 1 over 5 اللي هتطلع في الآخر بكام؟ ب5. فاحنا لو عايزين بقى خلاصة الكلام T1 divided T2
هتبقى equal 3 divided 5. فأنا كده جبت الأنسر واللي هتبقى نمبر A. ركز بقى معايا كويس في السؤال ده، بس قبل ما نحله خلينا أفكرك بحاجة. لو أنا عندي object بالشكل ده هزقه من هنا، الفورس دي بتبقى اسمها ايه؟ الاكتنج فورس، القوة المؤثرة. خلينا نقول ان دي ب 10 نيوتن. طيب لو في فورس جاية عكس الاتجاه بسميها الفريكشن فورس، خلينا نقول انها ب 2 نيوتن. طيب لو حد بيزق من هنا وحد بيزق من هنا، الاوبجكت نفسه هيتحرك في اي اتجاه؟ هيتحرك في الاتجاه ده. ليه؟ لان الاكتنج اقوى من الفريكشن. طب هيتحرك بكام؟ ب 8 نيوتن، ودي بنسميها الموفينج فورس. عشان كده بنستخدم الرول ده اللي هو الموفينج فورس اللي هي الاف ام بتساوي الاكتنج فورس ماينس الفريكشن فورس. انا بستخدم الرول ده لو الاوبجكت هيتحرك هوريزونتالي يعني يمين وشمال. طب لو هيتحرك فيرتيكالي بقى هنعمل ايه؟ لو انا عندي اوبجكت بالشكل ده، ايه الفورسز اللي بتأثر عليه؟ اول حاجة الويت بتاعه، الويت ده بيشده لتحت، الويت ايكوال ام جي. لو احنا عايزين نحرك الاوبجكت ده لفوق بالشكل ده، الفورس اللي بالشكل ده هنسميها تنشن فورس. تخيل ان الاوبجكت ده عبارة عن شنطة مثلا. الشنطة دي لو انت شديتها التنشن فورس كان أقوى من وزنها، فالشنطة هتبتدي تتحرك لفين؟ هتبتدي تتحرك لفوق، والفورس دي هتبقى اسمها الموفينج فورس. تمام. لكن لو وزن الشنطة كان أتقل من قوة الشد بتاعتك، فالشنطة هتبتدي تتحرك لتحت برضه بموفينج فورس. تمام. يبقى لو احنا عايزين نحول الداتا دي أو الرول ده للحاجات دي هنكتب ايه؟ الموفينج فورس هتفضل زي ما هي، اللي هي اسمها اف ام equal الاكتنج فورس. هنا بقى نسميها مين؟ التنشن فورس اللي هي قوة الشد، دي القوة المؤثرة بتاعتنا، فهتبقى هنا اسمها تي ماينس الاف اف الفريكشن المقاومة. مين اللي بيقاوم الحركة لفوق؟ الوزن اللي هو لتحت، الويت. او بدل ما اكتب الويت خلينا نكتبها ام جي على طول. فالرول ده هستخدمه لو الاوبجكت بيتحرك هوريزونتالي، والرول ده هستخدمه لو الاوبجكت بيتحرك فيرتيكالي. تعالى بقى نشوف هنا بيقول لي ايه في السؤال. A body of a mass 3.2 kilograms. يبقى أنا معايا الأم ب 3.2. تمام. قال لي is tied by the rope. ماشي، في حبل عليه. بيقول لي find the maximum acceleration acquired by the body. يبقى احنا محتاجين نحسب مين؟ الاكسلريشن. قال لي during lifting it vertically upward by the rope. يبقى احنا دلوقتي هنبتدي نتحرك ايه؟ لفوق. فانا مش هستخدم الرول القديم ده، احنا خلاص عرفنا ان احنا هنستخدم الرول اللي هو بتاع مين؟ التنشن فورس. بعد كده قال لي if the maximum load for it is 15 كيلو جرام. يعني علشان نشد لفوق محتاجين ماس بتاعتها ب 15 كيلو جرامز. يعني في ماس هنا ب 15 كيلو جرامز هتشد لفوق. تعال بقى نعوض في الرول ده. الاف ام اللي هي مين؟ الام ايه. طب الام ايه بتاعت مين؟ الاوبجكت نفسه. طيب الماس بكام؟ ب 3.2. يبقى هتبقى 3.2 تايمز الاكسلريشن اللي احنا اوريدي عايزينها ايكوال التنشن فورس اللي هي مين؟ هتبقى ام جي. طب ليه يا مستر هتبقى ام جي؟ لان الام دي ب 15 كيلو جرامز فاديتها سيمبل ام كابيتال، والجي لانها عكس الجرافيتي. ماشي. ماينس الام جي سمول اللي هي مين؟ الماس بتاعنا والجرافيتي، تبقى ام جي سمول. تعال نعوض، تبقى 3.2 تايمز A الام اللي هي 15 تايمز الجرافيتي اللي هي ب 10 ماينس الام سمول اللي هي ب 3.2 تايمز الجرافيتي اللي هي ب 10. فمن هنا نقدر نحسب الاكسلريشن. هنعمل ده على الكالكليتر ديفايدد ده، فالاكسلريشن هتطلع ب 36.88 متر بير سكند سكوير. فانا كده جبت الاكسلريشن وعرفت الانسر هتبقى نمبر 8. السؤال ده حلينا شبهه قبل كده، لأن ده بيتكلم على سيستم. فاحنا متفقين أي سيستم بحسب فيه 3 حاجات: الفورس التوتال والماس التوتال والأكسلريشن التوتال. تعالى بقى نشوف الكلام ده قبل ما نقرا الكلام أصلا. هنا فين الفورس التوتال؟ ب 36. إن السيستم ده كله بيتحرك في الاتجاه ده ب 36. فأنا كده عارف إن ال FT equal 36. طب الماس التوتال بكام؟ والله ده ب2 وده ب4 وده ب6، يبقى الماس التوتال ب12. طب الاكسلريشن التوتال بكام؟ هتبقى 36 divided 12، هتبقى ب3 متر per second square. كده انا جبت كل حاجة للسيستم. تعالى بقى نشوف هو عايز ايه. بيقول لي 3 masses are connected together by weightless threads. يعني الماسز دول مربوطين بثريدز بحبل ده. weightless يعني الماس بتاعته ملهاش لازمة او الويت بتاعه ملهاش لازمة. بعد كده قال لي they are pulled on a small surface by horizontal force.
ومشدودين ب horizontal force اللي هي 36 دي. بيقول لي find the common acceleration of these masses. طب احنا متفقين ان ال common acceleration بتاعت السيستم ده كله بكام؟ ب 3. يبقى دي أول حاجة عرفناها، الاكسلريشن التوتال ب 3. فأنا كده خلاص عرفت الأنسر هتبقى نمبر ايه، بس تعالى نحسبها بقى. وبعد كده عايز التنشن فورس in each thread. يعني ايه بقى الكلام ده؟ التنشن فورس اللي هو عكس الاتجاه، الفورس اللي عكس الاتجاه. طب السيستم كله ماشي يمين، مين اللي بيشد لورا؟ في الاف 1 مين اللي بيشد لورا؟ الماس ده بس. تمام. يبقى انا لو عايز الاف 1 اللي في التنشن الاولاني هتبقى ام 1 اي 1 او ايه. الام 1 اللي هي بقى بكام؟ هو مديهاني ب 2 كيلو جرامز تايمز الاكسلريشن اوريدي كلنا عارفين انها بكام؟ ب 3 للسيستم كله، يبقى ب 6 نيوتن. فانا كده عارف ان الثريد ده او الماس دي هتشد او هتعمل فريكشن على السيستم كله بقد ايه؟ ب 6 نيوتنز. طيب تعال نشوف الثريد التاني. في الحالة دي مين بقى اللي بيشد لورا؟ لا، التو بوديز دول مع بعض اللي هو M1 و M2. يبقى نقدر نقول ان دي F12. فهنعمل M1 plus M2 كلهم تايمز مين؟ الاكسلريشن. هتبقى 2 plus 4 كيلو جرامز تايمز الاكسلريشن اللي هي بكام؟ ب 3. هتبقى 18 نيوتنز. يبقى احنا كده عارفين ان الفريكشن فورس او التنشن فورس في الحبل ده، الفورسز دي كلها بكام؟ ب 18 نيوتن. فانا كده عرفت ده بيشد لوحده بكام ودول بيشدوا مع بعض بكام. فانا كده متأكد الانسر هتبقى نمبر ايه. كده يبقى احنا خلصنا شيت 5 وده كان اخر سؤال فيه. وزي ما انت شايف موضوع الفورسز ابتدى يزيد صعوبة واحدة واحدة، بس خليك معايا وكل فيديو مستواك هيتحسن عن الاول ان شاء الله. نشوفك على خير الفيديو الجاي في شيت 6، وهنكمل برضو على الابليكيشنز بتاعت نيوتن سكند لو. سلام.